ايمانك بالله قوي مالك. مالك، الله يجابرك ان شاء الله، الله يعطيك الصبر ان شاء الله. اقعد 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 هسه، تقعد تقوم تقعد. هذا علي جالسا يحكي لمن أهل القبور على الرثاء تألمت الهجور، لا ما حلالي صبور تعب لحالي العمر بلياها خالي بلياها خالي. زين، اعطيني رقم واحد من عندكم خابره. بكسرته. ولا واحد عندك هنا بالنجف خابره؟ ما يحاول يضمها. ها؟ تفرحت روحه، اسكت وعيني تحكي. زين، ذولا ربعك بالمصدر، ولا واحد رقم عندك؟